في ناقص واحد صفر، وي نو؟ يعني غتكون بيان سور عندي ناقص، يعني صفر ولا ناقص واحد صفر، شنو عندي؟ ناقص اكس أس 3 ديرو اكس، بيان سور ناقص نخرجها يعني تولي هنا. اوكي بيان سور غنزيد باسكو عندي ما بين صفر وواحد عندي الداله موجبه، يعني فوق محور الافاصيل، يعني ما بين صفر وواحد لدينا الداله اكس أس 3 موجبه، يعني غتبقى لنا مباشره اكس أس 3 ديرو اكس كتساوي، دونك دال الاسيه ديال اكس أس 3 هي شناهي؟ ناقص، دونك بيان سور باش نساوش ناقص اكس أس 4 مقسوم على 4، وي نو؟ هنا ناقص واحد صفر زائد دال الاسيه ديال اكس أس 3 هي اكس أس 4 مقسوم على 4 كذلك ما بين صفر وواحد. دونك دابا عوض لي، دونك بيان سور في صفر، صفر على 4 صفر، ناقص مع ناقص، دونك نحاول هادشي يعني باش ما نزربش، يعني هي صفر على 4 ناقص واحد أس 4 هي واحد، يعني ناقص واحد مقسوم على 4 زائد واحد أس 4 يعني واحد على 4، واحد أس 4 يعني تبقى لي هي واحد على 4 ناقص صفر على 4، يا شويه عليكم. دونك لاحظوا معايا مزيان، هنا ناقص مع ناقص تولي زائد، زائد واحد على 4 يعني هي 2 على 4 يعني هي واحد على 2، ومنه فإن، وبالتالي اشنو ليغ يعني ليغ ديال هاد الشيء اللي كنحسبوا بيان سور المساحه في المستوى كيساوي هاد التكامل، وغنضربو في نيتيغ، يعني واحد على 2 في 3 سنتيمتر أس 2، يعني هي 3 على 2 سنتيمتر أس 2. بيان، دونك هذه هي بالنسبه للطريقه العاديه، ما استعملناش فرضيه الداله او زوجيه الداله. بيان، دونك دابا غنستعملوا فرضيه الداله، دونك نمسح هادشي ونعاود نفس البلاصه، وخصني نلقى نفس النتيجه، سينو راه خطات. اوكي دونك دابا ضم معايا البال، الداله فرضيه، دونك غنحسب التكامل من صفر لواحد ديال القيمه المطلقه ديال اف دو اكس ديرو اكس، ولكن رد معايا البال، راه كدير القيمه المطلقه، ما درتيش قيمه مطلقه كلشي خطا، كلشي غيخرج لك خطا. دونك يعني تكامل من صفر لواحد، بيان سور صفر واحد داله موجبه، يعني هي اكس أس كوا أس 3 ديرو اكس، يعني الداله الاصليه ديال هذه هي بيان سور هي اكس أس 4 مقسوم على 4، يعني ما بين صفر وواحد، دونك يعني غتعطيني واحد على 4 ناقص صفر على 4، يعني غتعطيني واحد على 4، ولكن ما تنساوش راه ما ضربتش في 2، خصني نضرب في 2. اوكي هنا 2 نضرب فيها باسكو يعني ردوا البال، يعني فاش غادي تبدا من صفر لواحد، ولكن اتونسيون فاش كتكون عندنا متماثلين، النقطه هنا والمماثل ديالها هنا. اوكي بيان، ولا المقابل ديالها. اوكي بيان سور هنا غتكون عندي 2 في بيان سور واحد على 4، يعني هي 2 على 4 يعني هي واحد على 2، وبالتالي نفس النتيجه، واحد على 2 غنضربها في 3، دونك غتعطيني بيان سور النتيجه نفسها. بيان، دونك هذه بالنسبه للحاله ديال الفرضيه. دابا غنشوفوا الحاله ديال فاش كيكون عندنا جوج ديال الدوال، دونك نمسح ونكتب لكم بيان سور النص. يا دونك اخر مثال بيان سور في هذه الفقره، احسب المساحه المحصوره بين منحنى الكوسينيس ومنحنى السينيس والمستقيمين ذو المعادلتين x كتساوي مثلا صفر و x كتساوي مثلا بي. بيان، دونك رسموا بيان سور المنحنى باش تفهموا شنو غنحسبوا. اوكي بيان سور الا قدرتوا ترسموا المنحنى مزيان، ما قدرتوش راه غتطبقوا غير القاعده مباشره. اوكي بيان، دونك باغ اكزومبل سي ونضع، شوف ونضع يونيتي ار كتساوي مثلا 2 مليمتر مربع. يلا بيان سور وحدة المساحة، باغ اكزومبل لا سكون دوريين. دونك نستعملو بالكار باش نرسمو مزيان. دونك الكوسينيس بيان سور كوم سا، بيان سور في بي في زيرو يعني واحد، وفي بيان سور العكس ديالو كيكون نرسمو باللون اخر. دونك باغ اكزومبل
بيان سور إيسي كتكون ناقص بي وي نو ولا ناقص واحد في بي. بيان دونك هادي بيان سور رسمتو. نحاول نديرو شي لون آخر، باغ نديرو الأحمر. السينيس كتكون العكس ديالها، يعني في الصفر كتساوي صفر يعني كوم سا، وفي بي سيغ دو كتساوي واحد، وفي بي كتساوي كذلك صفر يعني كوم سا يعني صفر. دابا حنا كنرسمو غير في صفر بي. اوكي اتونسيون. بيان دونك هذا بيان سيغ هو منحنى. بيان سيغ هذا المنحنى هو ديال السينيس، سي ديال السينيس، وبيان سيغ بالازرق هو سي ديال الكوسينيس. دونك هذا كور دو لا كوسينيس. دونك بيان سيغ المستقيمين اكس كتساوي بيان سيغ صفر اللي هو هذا، و اكس كتساوي بي اللي هو هذا. راني نمسح هادشي خدينا. هنا بيان سيغ بي، هنا بيان سيغ بي سيغ دو ولا صفر. اوكي بيان. دونك شنو بغيت نحسب انا؟ بغيت نحسب هادشي. نديرو شي لون اخضر مثلا نيت، يعني ما بين هاد المنحنى وهنايا هادشي اللي بغيت نحسب. اوكي بيان. دونك تو سامبلومون شنو غنحسب؟ بيان سيغ بلا ما ندير دابا لاخر حتى الاخر وباش نضرب في لينيتير. اوكي حتى الاخر ونكتبها لكم. دونك غنحسب الانتيغرال ديال القيمه المطلقه ديال كوسينيس دو اكس ناقص سينيس دو اكس ما تنساوش القيمه المطلقه الكل ديالو اكس ما بين صفر و بي و نو. بيان دونك يساوي بيان سيغ تكامل. لاحظوا معايا كوسينيس كيكون فوق بنسبه هنايا بيان سيغ باغ اكزومبل ايسي هي بي سيغ 4 بي سيغ 4. اوكي باسكو بيان سيغ النص. اوكي بيان سيغ في صفر بي سيغ 4 كيكون بيان سيغ الكوسينيس فوق، يعني هادشي موجب، يعني كوسينيس دو اكس ناقص سينيس دو اكس ديرو اكس الكل ديرو اكس. بيان سيغ ما بين بي سيغ 4 و بي كيكون السينيس هو اللي فوق من الكوسينيس، يعني زائد بيان سيغ بي سيغ 4 بي، ولكن بيان سيغ هنا غيكون هادشي سالب باسكو بيان سيغ كوسينيس ناقص سينيس، دونك غندير موان يعني غنقلبهم. اوكي متفقين؟ نقلبهم يعني راه درت الموان، يعني سينيس اكس ولا تو سامبلومون اللي الفوق هو اللي كتبو هو الاول. تو سامبلومون متفقين؟ اللي الفوق كتبو هو الاول كوسينيس دو اكس ديرو اكس. متفقين ولا لا؟ كنتمنى يعني كنحاول نزرب حيت فريمون هادشي فاسيل اوكي باش ما نضيعوش الوقت. دونك دابا نديرو الداله الاصليه. دونك الداله الاصليه ديال كوسينيس هي سينيس، الداله الاصليه ديال ناقص. دونك شوف معايا سينيس كوسينيس ناقص سينيس ناقص كوسينيس. الداله الاصليه ديال كوسينيس هي سينيس، الداله الاصليه ديال ناقص سينيس اللي هي الكوسينيس، دونك يعني زائد كوسينيس. دونك هنا دو اكس زائد كوسينيس دو اكس ما بين صفر و بي سيغ 4 بيان سيغ زيد زائد الداله الاصليه ديال سينيس اللي هي ناقص كوسينيس. الداله الاصليه ديال ناقص كوسينيس هي ناقص سينيس. متفقين؟ ما بين بي سيغ 4 و بي. بيان دونك شنو كيساوي؟ بيان سيغ سينيس بي سيغ 4 ايكال راسين دو 2 سيغ 2 وي ولا نو، زائد كوسينيس بي سيغ 4 ايكال اوسي راسين دو 2 سيغ 2 ناقص سينيس صفر كيساوي صفر كوسينيس صفر كتساوي واحد يعني ناقص واحد زائد دونك كوسينيس بي كيساوي ناقص واحد مع هاد ناقص يعني واحد، سينيس بي كيساوي صفر مشات دونك ناقص كوسينيس بي سيغ 4 كيساوي راسين دو 2 سيغ 2 ولكن مع هاد ناقص ومع هاد ناقص يعني زائد راسين دو 2 سيغ 2. كنتمنى يعني هادشي غير كالكيل. اوكي بيان سيغ سينيس مع الناقص مع بي سيغ 4 هي كذلك زائد راسين دو 2 سيغ 2. مزيان دونك تو سامبلومون غتعطينا بيان سيغ هادي زائد هادي غتبقى لي غير راسين دو 2 بليس هاد غتولي يعني 2 راسين دو 2 ناقص واحد زائد واحد يعني صفر. بيان متفقين؟ هادي بيان سيغ هي
هو بيان سور المساحه، ولكن غير مضروب في وحده المساحه. يعني دابا عاد نحسب، ومنه غنقول لي ومنه فان المساحه المحصوره بين منحنى كوس ومنحنى السين والمستقيمين بمعادلتين اكس كتساوي صفر و اكس كتساوي بي، اللي غنرمز ليه ا او لا ار مثلا، دير لي ار مثلا كيساوي مثلا هو 2 راسين دو 2، وغنضربو في كوا في 2 ملم أس 2، يعني هي 4 راسين دو 2 ملم أس 2. بيان دونك ما غلطتش، كنتمنى يعني ما نكونش غلطت. اوكي اتونسيون. اه با وي باسكو يعني وي موان ça وي بيان.